السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم البنات. اليوم فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. غادي نصوب معكم البنات. بغيت نصوب واحد شوية ديال المسمن واحد السيدة عزيزه عليا ان شاء الله يا ربي، وبغيت نشاركو معكم ان شاء الله. قلت علاش لا ما نشاركوش مع البنات. المهم غادي نوجدو، انا راني déjà حاطه مسمن وهذاك الملاوي في القناة ديالي، ولكن هذا ماشي لداري، ماشي ليا، هذا لواحد السيدة عزيزه عليا. المهم البنات كندير هذا الفينو، درت الفينو، طحين الفينو، وزدت معاه شوية ديال ال force. المهم كنزيد معاه شوية ال force وصافي. كثير فينو، معلقه البنات ديال العسل، معلقه كبيرة ديال العسل. اللي ما عندوش العسل يدير سنيده، يعوض بسنيده. المهم انا عندي العسل، درت العسل، والعسل كيجي حسن كاع، اروع، كيجي زوين. شوية د الملح البنات، اميها البنات دافيه على بركة الله، بسم الله. وغادي نعجن البنات المسمن ديالي مزيان، ندلكو مزيان ونخليها البنات كيجي زوين. هانتوما تشوفوا المسمن ديالي البنات بالطريقة ديالي ان شاء الله يا سيدي ربي. نعجنو البنات ونخليه يستريح. وخليكم معايا البنات ان شاء الله يا ربي حتى نوجد المسمن ديالي. دابا البنات المسمن ديالي ها هو تبارك الله قطعته. ها نتوما البنات باش تعرفوا العجينة ناجحة مزيان. ها نتوما شوفوا هاد الفقاعات هادو اللي كتكون العجينة دايرة بحال هاد الفقاعات هادو، كتكون العجينة ناجحة مزيان. انا باش تعرفوها ناجحة تبارك الله مزيان، ها هي تبارك الله مطلوقه. انا قطعتها نخليها تستريح واحد شوية وغادي نبدا نطلقها البنات. عندي هنايا شوية ديال الفينو، هي الفينو البنات، وغادي نزيد معاه واحد الشصيه ديال الخميره ديال الحلوة، نخلطها معاه بحال هكا، نخلطها هكا البنات مزيان معاه. واللي غندير في وسط المسمن باش كيجينا مورق في التوريق، كيجي زوين. وخليكم تشوفوا معايا الطريقة ديالي هكا البنات. وعندي هنايا البنات، هنايا درت الزيت وذوبت شوية ديال الزبدة، خلطت مع شوية الزبدة، وغادي نبدا نورق البنات المسمن ديالي ان شاء الله يا ربي. كيجي البنات مسمن واعر، كيجي رائع، كيجي مورق البنات وكيجي غزال تبارك الله ما شاء الله، مطلوق تبارك الله. غير كندوز عليه يدي ماشي الرا، ما الزيت، هي شوية الزيت والزبده باش يجي زوين، كيجي ناشف، كيجيش مزيت بزاف، كيجي غزال البنات. هانتوما البنات كنورق حتى كتبان ليا سطح العامل، حتى كيبان بحال هكا. وكندير الفينو هكا، كنرش شوية الفينو البنات هكا بحال هكا. كل البنات راه تبارك الله كيعرف يدير المسمن، غير انا كنشارك معكم الطريقة ديال البنات وصافي، واليوميات ديالي البنات، داكشي اللي كندير كل نهار كنشاركو معكم البنات وصافي. هانتوما البنات انا بغيت نصاوب لهاد السيدة عزيزه عليا بزاف، نصاوب لها شوية ديال المسمن. قلت علاش ما نشاركوش مع خواتاتي وصحاباتي، مع la famille ديالي الثانية. ومرحبا بكم البنات، مرحبا بكم معايا. البنات اللي عاد دخلوا جداد مرحبا بهم، البنات القدامين مرحبا و100,000 مرحبا. وشكرا لكم بزاف خوتي، شكرا على التعاليق الزويونين بحالكم، كنشكركم بزاف البنات. تحياتي ليكم كاملين، المغرب، داخل المغرب وخارج المغرب. الله يسهل عليكم ويعطيكم اخوتي ما كتمناو. المهم البنات نصوب معكم المسمن، كيجي زوين تبارك الله. قوت ما كنشكر لكم هذا المسمن، كيجي طري، كيجي زوين البنات، واللوين ديالو كيجي زوين، كيجي مذهب بداك العسل، كيجي رائع اللوين ديالو البنات. بحال هكا. وخليكم معايا البنات تنطيب ونوريكم الشكل النهائي ديالو. نتوما البنات ها المسمن ديالي هو كيطيب تبارك الله. هانتوما البنات ها المسمن كيجي غزال. خليكم معايا البنات حتى التالي ونوريكم. نتوما البنات ها المسمن ديالي هو كيطيب تبارك الله. هانتوما البنات ها المسمن كيجي غزال. خليكم معايا البنات حتى التالي ونوريكم. هانتوما البنات ها المسمن ديالي كيجا غزال تبارك الله ما شاء الله، رائع تبارك الله. هانتوما البنات بعد ما طيبته هشيشه البنات ورطيطب وزوينه البنات. انا ما يمكنليش نقطع لها لان درت داكشي بالحساب هو هذاك، وما نقطع مع خوتي. تستاهلوا كل خير، الله يحفظكم ليا ويسهل عليكم. والى فيديو قادم ان شاء الله. شكرا.